بعد ما ناب عليك ربي بزوج وليدات وكبرتيهم ولاو ياكلوا وحدهم، يشربوا وحدهم، يقراو وحدهم، وانتيا ثاني وليتي كي البني ادمين، تقدري تغسلي، تاكلي، تشربي، تبراسي سنيك، تماكيي، ركزوا لي على تخرجي، تقدري تروحي تخرجي à l'aise، تقودي وليدك برك هكا تديه معاك ولا يمشي. وليتي شوفي في مرحلة عمرية رائعة. فجاة تولد وحده في la famille، تروحي تباركي لها، انتي تروحي هم يقولوا لك هاكي هاكي هزي ال bébé، انتي تهزي، هو يجيك الحنين الى الامومة والحنين الى الولادة. Attention، تاخدي راي la famille كي يزيدوا يقولوا لك جيبي، ام يبقاو يزنوا وراك، زيدي لحقي، هام كبر ولادك، زيدي طفيله، زيدي طفيل. Attention attention attention، شوفي راكي في مرحلة عمرية رائعه. الحنين الواش على وين راح تحني؟ تحني لقلة النوم، تحني وش من قلة النوم؟ ما كانش نوم اصلا، قلة الفيتامينات، هذا l'anémie، هذا سكر الحمل، هذا نقص vitamine D، هشاشة العظام، وما نحكيوش على الوحام، وما نحكيوش على المرار والقياوات ما نحكيوش. L'essentiel، شوفوا هاي عيني، هاي عيني تاخذوا رايهم، وهاي عيني وحده تحبس الدواء تاعها. هاي عيني، اسمعوا لي، راني ننصح فيكم، وحمدوا ربي جاكم الفيديو هذا في وقته. وما نساوش الحنين الى بطن فيه 9 مترات، والتجاعيد في وجهك، ووجهك ناشف، ووجهك قباله زراق. يا ربي راكم هايلين، راكم هايلين، عيشوا حياتكم، بركاونا من التكاثر، بركاونا من التكاثر.